فيها آيات بينات لعلكم تذكرون الزانية والزاني واحد منهما مئة جلدة وليشهد عذابهما طائفة من المؤمنين الزاني لا ينكحه إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله والخامسة أن لعنة الله ويدرأ عنها العذاب 4 شهادات بالله لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره هذا إفك مبين إذ سمعتموه ظن المؤمنون فإذ لم يأتوا بالشهداء لمسكم إذ تلقونه بألسنتكم وتحسبونه هينا أن نتكلم يحبون أن تشيع الفاحشة رؤوف رحيم لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن
السبع يأمر بالفحشاء والمنكر ما زكى منكم ولكن الله يزكي من يشاء ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا يومئذ يوفيهم الله دينهم الحق الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات مبرؤون مما يقولون حتى تستأنسوا غير مسكونة قل للمؤمنين يغضوا ذلك أزكى لهم وقل للمؤمنات وليضربن بخمرهن على جيوبهن يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن
بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين عورات النساء وأنكحوا الأيام والصالحين وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله وليستعفف الذين والذين يبتغون على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا ومن يكرهن من بعد إكراههن آيات مبينات وموعظة للمتقين الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد شجرة مباركة شرقية ولا غربية
يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس في بيوت أذن الله أن ترفع فيها اسمه يسبح له بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع إقام الصلاة وإيتاء الزكاة يوم تتقلب والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء فوفاه حسابه أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه ظلمات بعضها من نور يسبح له والطير صافات يزجي سحابا ثم يؤلفه ركاما فترى الودق من خلاله وينزل
من السماء من جبال فيها من برد عمن يشاء يكاد سنا برقه يقلب الله الليل والنهار لعبرة لأولي الأبصار كل دابة من ماء فمنهم من يمشي على بطنه ومنهم من يمشي على رجلين على أربع آمنا بالله وبالرسول يتولى فريق وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا ومن يطع الله ويتقه فأولئك هم الفائزون لئن أمرتهم ليخرجن قل لا تقسموا طاعة معروفة ليستخلفنهم كما استخلف الذين وليمكنن دينهم الذي ارتضى وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني يشركون بي شيئا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة
الزكاة ومأواهم النار ولبئس المصير ليستأذنكم الذين يبلغ الحلم ثلاث مرات صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء 3 عورات لكم طوافون بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين والقواعد من النساء اللاتي أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة وأن يستعففن خير لهن ليس على الأعمى ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم أو بيوت أمهاتكم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أخواتكم أو بيوت أعمامكم أو بيوت عماتكم أو بيوت أخوالكم أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا فسلموا
تحية من عند الله تحية مباركة طيبة على أمر جامع لم يذهبوا يستأذنونك فإذا استأذنوك لبعض شأنهم فأذن لمن شئت واستغفر لهم الله لا تجعلوا دعاء الرسول كدعاء يعلم الله الذين يتسللون منكم لواذا فليحذر الذين فينبئهم بما عملوا